وتقول باللي الجزائر مارست ضغوطات على الكاف، والكاف ردخلت الضغوطات للجزائر ونحت بونو. الناس هذه اللي عندهم صحه الوجه وعندهم مشكل كبير اسمه الجزائر. في الوقت باش نوقفوا حنا ثاني رقدنا شويه، خلينا الساحه للناس تتصرف بها، اصبحت دير كل شيء رياضيه ولا رياضيه. هو امين عام في الكاف منذ 8 سنوات، هو مغربي، هو اللي دار كل شيء وهو اللي حط الأقجع في هذا الأمد. ان شاء الله ما تاثرش على المنتخب الوطني، ويبقى اليقظه مطلوبه من الاتحاديه الجزائريه نظرا لما يحدث في افريقيا. رياض لشهب يعني تتابع الاحداث، ما حدث مؤخرا اقصاء اتحاد العاصمه ورياض محرز من جوائز الكاف، كل المؤامرات التي تتعرض لها الجزائر من قبل الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم. هل تعتقد رياض لشهب انه المنتخب الوطني قد يتعرض لمؤامره، قد ربما يشوف مفاجات خاصه من التحكيم في نهائيات كاس افريقيا؟ كل شيء ممكن، هي مادام ما راناش حاضرين في لاكاف نقدروا نتسناو، ما عندناش ممثل، نتسناو كلش. دونك ان شاء الله ما يكون غير الخير ديجا، وباذن الله من الخدمه تاع لا فيديراسيون بلا لا كومبيتيسيون هذه سي سو بريباري اي انتيغري لا كاف بور بروتيجي لي انتيري تاع ليكيب ناسيونال الفوتبول الجيريان، دي كومبيتيسيون كيما هادوما ولا بالك بور لي كاليفيكاسيون دو كوب دو موند. دونك انو دو ريفونير اون فورس لا كاف، كيما راهم بزاف البلدان، كاين بلدان نعتبرهم صغار راهم في لا كاف وحنا ما راناش، بالك في لي 40 دانيير زاني افيك كو محمود راهو في لا كاف. جو تروف سي une grande faiblesse pour l'Algérie et on doit régler ce problème. Un des problèmes اللي لازم نريغليوهم الكبار في الفوتبول ديالنا سي دو ريفونير بقوه الكاف. دونك محرز ما يكونش، الاتحاد العاصمه ما تكونش، ولا ومن بعد هادو سي لي كونسيكونس دو لابسونس ديالنا. ما علاش اوني ابسون او فيه. يبقى اذا اليوم واجب دق ناقوس الخطر. منير بن قاسي، ما المطلوب اليوم من الاتحاديه الجزائريه، من الدبلوماسيه الرياضيه، من الاعلام الجزائري من اجل حمايه المنتخب الوطني في نهائيات كاس افريقيا؟ بالاضافه الى هذا منير بن قاسي، الخرجه الاخيره للاتحاديه الجزائريه لبن شيخه لكل الجزائريين مقاطعه حفل جوائز الكاف، هل هذه الخطوه تبين انه الجزائر لما ربما ما عجبهاش قرارات الكاف، ام انه تشوف باللي قرارات ربما راح تزيد الطن بله، راح تزيد تخلي لاكاف تنتقم اكثر من الجزائر؟ لا شوف، بخصوص نتكلم بخصوص الكاف والناس اللي راهم فيها، المكتب التنفيذي والرئيس الفعلي للكاف اللي هو يقرر، واصبح الامر الناهي. ما دام كاين ناس هذو موجودين في الكاف، انا نقول لك لازم نخافوا على المنتخب الوطني. هذه حقيقه على كل حال. احنا ما راناش دي اكسبير في الكولاسه، وما راناش دي اكسبير في الامور الترا سبورتيف اللي راهي تصاوب نشوف فيها في المهازل، من مهزله الاخرى في كل مره تكون ضحيتها الجزائر وبعض الدول، لكن الجزائر توجور لا بريمير تاع لا ليست. شفنا اكبر مهزله هي الحجره الكبيره اللي تعرض لها رياض محرز، اللي هو بالنسبه لنا وبالنسبه لكل واحد يعرف قيمه كره القدم وكل واحد خبير في هذا الامر، ان بالون دور افريقيا هو لرياض محرز وليس لاي لاعب اخر، مع احتراماتنا لكل اللاعبين. كان في سنه 2023 رياض محرز كان فوق كل اللاعبين اللي راهم معاه في القائمه وحتى القائمه الموسعه، لكن هذا ظلم كبير. والناس تتجرأ وتقول باللي الجزائر مارست ضغوطات على الكاف، والكاف ردخلت الضغوطات للجزائر ونحت بونو. الناس هذه اللي عندهم صحه الوجه وعندهم مشكل كبير اسمه الجزائر. في كل مره احنا الغالطين، احنا اللي رانا في كل مره فيكتيم، ولينا احنا اللي ظالمين، والناس اللي هما راهم يتحكموا وراهم يتصرفوا حتى في القوائم حتى في كل شيء، ولا هما دي فيكتيم. اليوم المطلوب من الاتحاديه الجزائريه الدبلوماسيه الرياضيه الجزائريه، واش لازم نديروا باش نحميو المنتخب قبل ايام عن الكان؟ حان الوقت باش نوقفوا. احنا ثاني رقدنا شويه، خلينا الساحه الناس تتصرف بها، اصبحت دير كل شيء رياضيه ولا رياضيه وحتى لا اخلاقيه باش توصل للوبجيكتيف تاعها. لازم الفاف، لا حان الوقت باش نخموا شويه، نكون نتواجدوا في الهيئات، نتواجدوا في اللجان كما كان في عهد الرئيس محمد راوراوه، لان شيء غريب جدا ما رانا في حتى لجنه، ما رانا في حتى كي كان عندنا واحد في اللجنه الماليه كان رئيس اللي سبق حب ينحي هذاك الشرط، حتى احنا ثاني ما نحبوش بعضنا. لازم نوقفوا دوكا وقفه راجل واحد، لازم على رئيس الفاف وحتى على الجميع الاعلاميين التقنيين وحتى الدوله الجزائريه، لازم نوقفوا. لازم العوده الجزائريه الدبلوماسيه الجزائريه في اقرب وقت، خاصه لدواليب الكاف. على الاقل ممثل جزائري في الكاف، كما قال منير بن قاسي، لازم نديروا اليد في اليد، بعيدا عن الحسد، بعيدا عن ما جرى سابقا، باش يكون عندنا ممثلين في الكاف، باش نقدروا نطمنوا على المنتخب الوطني وعلى الانديه الجزائريه اللي تشارك في المنافسات الافريقيه يعني دوريا. شوف، كي نتكلموا على الكاف كلنا نتكلم على الأقجع، ولكن نسينا ما عندناش معطيات. أتدري أن هشام العمراني هذا هو أمين عام في الكاف منذ 8 سنوات، هو مغربي، هو اللي دار كل شيء وهو اللي حط الأقجع في هذا الأمد. هذا الإنسان هذا كان أمين عام من 2010 2017. وش كانوا يديروا الجزائريين اللي كانوا في الكاف؟ ماذا فعلوا؟ الجزائريين اللي فاتوا في الكاف ماذا فعلوا من 2010 ل 2017؟ هذا هو اللي كان يقرر، وهو اللي دار العلاقات مع كل يعني الدول الافريقيه اللي راك تشوف فيهم اللي راهم يساندوا في المغرب، يساندوا في المغرب.
باش يعني نتفاهموا. احنا نقصنا للمعلومات هي احنا نروحوا ديريكت لقجع ما هو الا آلة فقط. هو جاء لقجع كان رئيس فيدرالي جاء في 2017 فقط. الان هذا الانسان هذا أتدري أن هناك ماستر فيفا؟ هو تحصل على ماستر فيفا هذا هشام العاد. هل من جزائري اللي يعلم باللي هناك ماستر فيفا في جنيف وين تقرا على الماركتينغ في اعلى مستوى باش تجي تسير الفيدراليه؟ هذا هو الجهل اللي رانا فيه يا سي فهمتني وليد. هناك معلومات معطيات اللي احنا الجزائريين ما على بالناش بها، قاعدين غير يعني شغل نعسوا في بعضنا ونتكلموا في بعضنا، ولكن هذه المعطيات هذو ما الاصح في اللاكاف. باش بناء من هذا قلت دورنا جميعا اليوم باش تكون عندك يعني كما قلت ان بوا في اللاكاف il te faut une formation ماستر فيفا. لازم تروح لا فيفا وتدير علاقات ثم. هذا الاشخاص هذو داروا علاقات في لا فيفا ومنهم في الكاف، ثم اتوا الى افريقيا وصنعوا ما صنعوا، داروا شبكات. أتدري أن هناك بلدان إفريقية يجيوا يتحضروا في المغرب بدون شيء، يعني كل شيء يعني سالك لنا. هناك فرق إفريقية يجيوا يتحضروا. هذو للأسف شافوا ديزالجيريا اللي ما داروا والو في لاكاف. كما قالوا احنا اللي خلينا الساحة فارغة. لازم هناك دراسة أخرى كيفاش راح تعمل في اللاكاف. باش نعاودوا نوليو خاصة سامحني وخاصة يعني بلي ديبلوم. فوا ترى جيستيونير لازم تروح يا ماستر فيفا يا ناس. لو 17 جونفي هذا راح يفتح ماستر فيفا. هل لافاف على بالهم به بهذا؟ هذا هو الشيء اللي مطلوب منا. لازم نرقاو لاعلى مستوى وما نقعدوش نتكلموا في المعطيات فاني التافهه فاني في لي بلاك. شكرا رضا. باش نعاودوا نوليو للمنتخب الوطني، للاسف كل هذه المعطيات صحيحه كاينه في لاكاف كاينه في لافيفا، كاين امور غير رياضيه، لكن المطلوب رياض الشهب من المنتخب الوطني اليوم الرد لازم يكون فوق ارضيه الميدان. لو يتم التحضير جيدا من الجانب الفني من الجانب التقني، لو جمال بالماضي تكون عنده كما قلنا كل الصلاحيات، الرد تاعنا يكون فوق الميدان. يعني المنتخب الوطني على الرغم من المشاكل اللي يقدروا يصراو التحكيم، لكن واحد ما يحبسك مثل ما جرى في سنه 2019. Voilà, كما كنا في 2019 on avait kiff personne à la CAF où tout s'est bien passé. Bon, c'est vrai que la compétition qui fait master donc les conditions ماشي les mêmes, mais si on fait une bonne préparation où l'équipe تنتمي مليح la compétition qui m'a fait master, je pense qu'on pourra aller très loin. D'ailleurs حنايا كي نشوفها كاع لي كومبيتيسيون افريكان اللي نديماريوهم مليح نكملوهم مليح، نديماريوهم مال نكملوهم مال. Donc je pense que les deux premiers matchs sont importants. Si on les gère bien, je pense qu'on peut aller très loin parce qu'on fait partie des 3-4 meilleures nations في هذه la compétition. Donc on a toutes nos chances ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. عندك اضافه باختصار 30 ثانيه؟ كي نتكمل على المهازل والمهزله هذه تاع الجائزات. تدري يعني اتدري ان احسن حارس مرمى هو بونو، ولكن في ليكيب تيب تاع افريقيا بونو يعني لم يكن حاضر. هذه مهزله هذه لانه هذا لاكاف هذه دارت مجاملات، هذه جائزه تاع مجاملات وحطوا وهذا يؤكد رضا ما جاء من الفرق يعني اللي اوسيتيلر. وهذا يؤكد أن الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم مختطفه من طرف اشخاص. كان هذا بخصوص تحضيرات المنتخب